بأملاخ يخون كما يصنعه اسكي منفس قدس كمهرنا كلنا منفس صلاة كوينا حدا قال كان ببيه هاللويا دحرش الدشتو معالت دما يسوس نبيطرسون يعقوبن نيوهانس حاون وسيدو نبينهم نام نوح كران أديبهم أبكرمي دما تريتو تلوته جزء خمس حياة برها كداونتو كم برهان صعدوه أنه مسين إلياسن مسؤول النات زراربو ترايوم بيتروس مليسوني يسوس بلو ويتاي نانا أبزي منبار صبوي تفتو انت خنكاس أبزي سلست داس كنسرح حدنا أخا حدنا موسيه حدوني إلياس بيتروس دما مليسو نيسوس بلو ويتاي نانا أبزي منبار صبوي تفتو انت خنكاس أب سلست داس كنسرح حدنا أخا حدنا موسيه حدنا ني إلياس بلو هاللويا هاللويا قدوس اغزابير املاح انه افتنسخا زلخايو منبار طعمي مو اغزابير افتنسخا زلخايو سلام الله افتنسخا زلخايو طبب الله افتنسخا زلخايو فقر الله اغزابير افتنسخا زلخايو هيوت الله افتنسخا زلخايو اغزابير فوس الله مو اغزابير أنه كافتن السخاء مسانا مهلاو كاستل على إجزابير وابو بس عاد زي إجزابير النفس وكف نفسي إجزابير قلت أراك تفتح حتى آك تملس إجزابير بس عاد زي يصلي الله أبوه عم مدرس الدتنا إجزابير معنا كابعفو ما يقدر كان زستمر منفس دم حب كيوم تبعي لهم ستصحف إجزابير أنه معنا كابعفنا يقدر كان زستمر قال كادم ما إجزابير هيب كاننا إخامو ترد عنا خالخ وابو قال كحكي بقال كقدسهم تبعي لهم ستصحفه أنه قال كحلفها شماغلتات كلب منا إجزابير بس عزيز يصلي الله حدا كوا إجزابير حطو حيزو خيملس أبو والحنت قداي بلنان نعخاد لينا إنا مسينا إجزابير وابو والحنت حطي بلنان انترفين السخاء وابو أنه باريخا قال كاخ الزارب أنه حواتي كإجزابير قال كاخ سمعو نعايز يكونس إجزابير أنا خا ناتي زي كونس إجزابير قال كاخ الزارب سوم كإجزابير قال كاخ سمعو ترد أنا يصلي الله وابو ساعتنا جزينا كل نجار صح لفه بيسوس سم آمين يسوس قويتاي متشم مدرخ ببحر كلنا تنفتنا صبغنير حدش نفس خلوسي أب كل تسومني جله ثلاث تسومني بايبل ستادي أبحر جروبي كافل نيره مجمرتاي هجي تزمر الناس نبره راندم أتسيس نسخة بقال مرحنا نسخة بصولة مرحنا قليبل حجي هذا معالتي أب ثلاث سومني قليا مساعته خص وشت أيسي سخف كفي بلني تربشه حجي سبي مهر أنا خا بزعبا انتاي كم زبلنا تردي إنس وشتاي انتاي جبر قال أملاخ سيدالو معناته تصلخ بلن إلى حريلة سلزة حسب انتاي مهرلو كيس معهوس أنا ترح يدالو يسوس قويتاي شعو ساعة أخيلة ناي مودا بايزوي أب شمال بعد صلت كم زبزين صلي صلت هيكون كم يمسلكم حدتي
هوت أو زلوا تمكر أو زلوا كل جزء مشالو دارجا نبي خاتغير نايتم بيت منفس شعوي نبر نمبر قرب يسترفك أنا بيغتغير دحار نايك قال أملاح تصقام يلن ملو معلت خنب بسلازو علتسب كابز فترة كساب رأسي أبز فترة كمز مسبلة أبز لوايان كمز مسبلة دابل إيدي صلي حاجة حدث نفس قوان كحسب كم هو تصلي خات دلي حدث نفس تقون كاسي ما مركز جوهرة تجبر سبز صلي كل جزء كوبي هات تجبر حاجة أنا خا إذا أنا زفلت أقربها حاجة نخلنا أري قدام بيت الحريث إن داتا أساسر كون كله ساعات أخيلاس صجّي حاونا صلي لنا مسبلني كل أنت زحسكون تبتينا دو تبلكوس يلن ولا حنت نجر anyway حاجزني مس جمركو بعد ودي أوه مالتي حاجة هاي كبري له مدرسي حنساب بينتبات بكاي يسوع كويتا جن منفس قدس الله شعور دير الساعة حنتي مسكرنا نيرة اتي باستر هذا باستر ناي هذا church سي هندبت برنامج مرح نيروس جيشو حجين تايبلو هذا دياقون نيروس نسخة قال أملاخ مهار روميلو كيدو حجبتي مدرخ مسدية به ماتيوس وانجيل جميرو منشمون ولده كمز ولده نابلا كله تاولده مسوداس ودينا لنا هيلو يسوع قويتاي حجي انتهي اسكي كم تزقبر انتهي ممصاكم عمره امبا جلس ماس بزح حسابي مصاكا كتسمعوا تدل سبالله كتمهارو تدلي قال مش الله سبنا ناتو انتهي زبال حيزيز مص اب املاخسي مريس كاي تسمعني እግዚአብሔር ግን ዘድሌካ ነገር ይዝበካ حج السخي أكل أنت هاي بالودي قويت هذا قبل أنت لا أمبا شراش أسمعت كسوع وعيلس قويت هذا قبل حدا سبقين إيده حفا بيلو أمبا إذا قبل حاسيب زنا برخوني لو مهون عجي كتحلفني بالله زبالي يلوم حاسيبن كونه ولا جن أنت هايلو أنت هاي دا كم يدا قويت هذا قبل كامس بولوس أتي ولده زرزر كلوسي لو من تحالفات كاسون حدا هو ممكن تكوني خيل المنفس قدس يسوع قويتاي سلازي قال أملاخ كمز خلو نقول له سب حد عينته يكون نزعد له كم ملكنا كم فلتتنا كم عقمنا كلنا يفعل عليه منفس أملاخ كن يفلتنا يسوع قويتاي سلازي لما أنتي أنت أنا هنجبر أنا خا ولدي هصوع كبرنا أملاخ يكون هذا يرجع له من باب كتحجز النية مصحف قدس ناسي كل جزء حدش تخوينا زي فترة كنا ببوخل ناسي حنساب أبز داقم حنساب أبز فترة عندها تداقمه مترنا في عبي النايم حجي عند حرد أملاخ ردينا نتي دقاقيمنا كنا نبغون تخيلنا جن بتعمي بقى زي منو قالي يسوع قويتاي أب زفترة عصرت حمشتسي زفترة عصرت حمشته مثلا تحسب إن ترد إنها كيد إن تتحازنا نغيد انتايبل زفترة عصرت حامش تفقد عصر سلسته نا أبراهام دما نزر أخا أبزي مدروم سدتنيات كوينهم كم زجزوم 400 عامة دما كم زج النقوم أرجيز كافلت نتي زجزوه هزبي دما أنا خفورده دحرتي نساتهم بزح جنزب حيزهم كوزيهم نسخاجنا بسلام ناوبتات كهت كيديخا بصبق إرجان دما كتكبريخا عمصا أمراويان جنا ساحجي عيمل أنمو أبرا بعي ولده نابزي كمال صومي
حجة أبز تاريخ زي انتهي نري مصحف قدس كل جزء قدم أبراهام زعب أبراهام تزاريبو أبراهام اسمه سجن ادخل تاريخ كأبراهام يزجمر إسرائيلويان نجيبسي كورد مخانو من أبراهام نجيرو أب جبس صن حلس عمتات ك400 عمت مخانو 400 سالسان بايزوي 400 سالسان سنة حيوم وزيهم جن سلام انتهى يجزي بهر إسرائيلويان سينا جبس كورد عزيزو حدا عمس أمراويان سي انتهى يكونن اتتصوا سي أي ملأ سلازي إسرائيلويان كاو كيدوم برتع حزب خوينهم بزيحهم نتسوهوهم رستخورسو سلازلوهم اندحر أمستهم حزب أغميتوهم مئزازون كأبيهم كلهم عموديهم جن نجبس سديدو حدا نجر كبزحو كلايك إجزي أبيهر بحيلهم زي كونس كل نجر مستودهم حيلو خير يوم سلازلوه تأمراتو خير يوم سلازلوه أجبس خصقن حلوه إجزيابير كل جزيانات كان جر مسود أخي زقلت كم تن باولس ولا حيلي أبدخان كاي زقلت ولا مالتي سلازي دك إسرائيل أجبس مسأنحو كأوخوص أم كله كبحر إرترا مسسجرهم كابشور ناب إليم كاب إليم ناب سين كأودما نابرف ديم ندابلو كخدو خلو أبرف ديم حدا زي تصبي وانا جر رغيبهم يسوع قويتاي قويتا هتقبلك الله هو اللي جزيه الحنت نجر وقع يتفلت قال يتفلت كاب عالم مسوس عندك هم تقبرون يتفلت أنيخ دايم زبلو بمحارنة كطلعت كروك أي متى أوكي سلازي حدا حزبي نمجمر تعجزي حدا حزبي قنيفوه أتهم كبار نزوز حزبي وق ديفولتو كابتشب مبعا قال والحنت مويا ديبول لهم حزبسي عبرف دي مسبوس حس حدا خبيد حدا قاقاتيمو من عمالك زبها الحزبي عمالك منيو التاريخ كن رأينا أو يحجي كن رأي دليل زله كم تزولكو زمد صال أخبر حقائق مثلا زبال عمالك منيو من الحر دارينا بجب خرداننا سلازي عمالك نايم جمرتا مس دك إسرائيل كاب جبس مسوس واستواجو حزبيهم كجر ما كون كاتم زبورتو حزبيهم تهم دحيلو حزبيهم كميل يوم دحيل ودحار كن رينا بتي مسكتنا مالتي أبز ساعات عسرته شوعته هنكيدينا زساعات عسرته شوعته كافقد شمانته التاريخ أبزينا هنقصلو جن أكن كنمي أنا خادي بزعب عمالك حدا نجر كن الزارب نعمالك نفلت مجمرتا نابز فترة نملس أبز فترة عسران حموشتن أبز فترة عسران حموشتن فقدي عسرت تشعته كاب فقد عسران حدا نزل خبابين الرئي انتهين الرئي الربقة أكبدا كلته قول عنيرم حجزهم قول عزيهم اجزي أبيهر بايزوي اتي أكبدسي قول كنك أساق أسكالوس أديتات فلطيغن كنك أساق أسكالوسي I think زدك ساكاي مثلا أقل زرع أخوون كسب ريب زي مهز زي انتا إزبال مسانا قلون كم زهرم ريالله حجي كلته قولعو أما هذا أنك دافع فوق خلص كم يخون هنا ديت هتفلتيخ ربك أنت يبل تجنقت إجزابير كا أمو خمسين حرد أخوين سمنتين نبور كتبل يبل أبت صحف إجزابير تايلوا أب ما هذا أنكي كلت هزب له
نا كل تقولوا كلت حزب له حجزهم حزب زيهم نرأي يساون يعقوبن يوم توليدهم عبيهم أواساس عمرين هلا إساو هدانا يكوينو تيها أبيت زنبر نيرو شعو إساو نتاجرو هدانا يكوينو نبو خمس قالو يهدن التاريخ كم ببو أيكلني أبجزان ببو جن إساو حدا معلت تأمين حو مجب مسلمونه بخورنا خاشت الليلو by the way أنا إساو زي confirm كجبرال الناس اللي زدليمبر أما هذا أنت سعيري لي دام أتكلم مالتي جن بخورنا خاشت الليل مسولو بخورنا أسي أستنع عايزبل نع عايزبل بخورنا مالت بتت أنت زمن ناي أبو حلافنت زوسد ناي بيتسب بملؤ حلافنت وسيدو زنابري عندنا كاب أبراهام زمت بركة زقصلي أتي كمس زلوا كريستوس كاب زرو زقصلي نزي عين عقوا إساو نزي كل بركة زسي حمد جيرو بسنك برسن مالتي جن أما هتسأن رأي أما هتسأن جن أتكلس عليه إساو انتهي بلنا عند أصلنا مسكنا إساو مسحو أبتبوت عندنا برخلو يقوم مستمل سخامركو انسساتهم بزيحن إساو نبي كيدو نكرن سعر كم زغدين قرنا كرن سعر كا سعراويان زبهالو أو زنبرلو جن دك كنا عن إساو أنستو كاب كان عن النيرة حنت خابن منع عدا ناب سعر كرن سعر مسكده أو نجستات الله أو ينبر نيرو مخنياتو تمريت مخال مسانم أو خيدو حجي أب كرن سعر مسكده حنتي جرد ديزبال بتقرنيا وش ما نيراتو إذا وش ما زيا كاب أحزاب سعره جن كجرمكم ترى بارع يكونتن كابتوم نجستاتيا كابتوم نجستاتيا سلازي إساو كاب عدا زولودو إلفاز بحال ولد نيرو إلفاز كاب نجستات سعير سوري كاب نجستات سعير حفتهم زخونت تمنع تبحال إلفاز يأتوانا إلفاز كاب تمنع نمن يولد نأمالك يولد سلازي أمالك ودوسن كوينو جن ودي إساو اسكي يرجع أب قدامي زينا مائل فقد ربعته معرف أربعته تمام قدامي زينا موائل معرف حدا 34 عم ببلي كسب 30 شوعة تنزله ده تاريخ عم ببو الشيء بسم يسوس كان بوي قدامي زينا قدامي معرف 34 أبراهام كأن يساق ولده دك يساق دما إساون إسرائيلن دك إساو إليفازن رجوئيلن يأوشن يعلمن قرحن دك إليفاز تمانن عمرن تفين قعتمان كنازن تمنعن أماليكن دك رجوئيل نحات زراح شما ميزا دما دك سعر كأ لوطانن شبالن تبعونن عنان ديشونن أزرن ديشانن حجي دك سعر لوطان زبحال كافتهم نجسات حدا نيرو تمنع حجي نعوه انتهى حافتيا حجي أمالك إلفاز كاب تمنع أمالك وليدوه حجي بزي عدلي أمالك ودي إساوي جن ودوسن حدا نسو
حوات اللو جن حنت نساح يمون يرى بستاتي وشمون يرى استصحفت جن كأو مسولده دكي إساو توم إدماويان دكي إساويم كلا يسمو إدم أب كرنسي عريم زنورون يرى أمالك جن كاب كرنسي عر نابي تمليسو ناب نيجيف أم نيجيف برتع حزب خوينو ينبرنيو حجي نيجيف مالت توم إسرائيل تنورو أين موركون مدرب داي تحرسوا الوطاي كونن مدرب داي نسينا إذا كالله زلوه مالتي حجي أمالك أو انتايو شفتاي نيرو أب عصر سلسلة بيسي انت زي تقاقي فيا ماريس زبهال حدا كاب جبسي ناب مينوسوت ناب مسوبوتاميا نسوريا حدا منقدي بحري زبهال ناي مسمر ناي نقد نيرو أب عصر سلسلة 13,000 بيسي مالتي حجي ناي إسرائيلاويان موسى كاب جبس خاني كاب عصر تربعته كساب عصر تخل تزلو عصر حمشته كبابي عصر تربعت عصر ستة سنشري مالتي بيسي إينيرو حجي إذا أمالك زبهال تزرق مهزبي تمن مدربة داتا بهاي الأسبوع نابت أورنت قوات خلو أمبلت ملخت زي حرم كل جزء أدهالي لزوج حزبينيو جيمس عارف قدوس عند حرد أمالك انتهي مهانو عند حرد أينايو رأينايو evil يزبلو evil أقل خاء تمن مدربة دايبلو حجز بمنتهي مثل بسيطان يزمثل أزين أي مجمرتان إسرائيل وين زقونه فهم إزهز بزي أبي أبرفديم أوكي أمالك أبرفديم من إسرائيل وين مس رهوم انتهي غيره زداقم عسران حمشتن فقد عسر شو منتن ببلي ولا بزونا وصين بحر كري ومتان قلت قصتها بزوزي عسرت حمشتي عسران شو منتن؟ لا عسران حمشتن عسر شو منتن زداقم الشيخ بسم يسوس كان ببو نسخة دغيم كان تحليل كان كاللغة أما قد تبغى نفكها نجزي أبير كيف رهقة نتوم دحرتك نقولهم أبكدمي أبدحريخا زنبارو دخومات واقع يسوس كويتاي حجي رأيه تكفأنا أمالك الرئيو نزدخ ما يظهر نقول عصبيتي يظهر معناتنا شفتا بحري شفتا زروه ونجر حيزو متان كخيري زمساكا مساخا مريت كحدقة يكون زواجا سلازي أمالك نتوم زدخمو بدحري زنبور قول عصبيت زارجو كأس نداول زخدو توم قدامات بقدميت كلو ندحريت نتوم بدحري زلوا يهاريمو يسوس قويتاي أبزي حنتاي لله نجزيابير كيف رحه زي حزولي نجزيابير كيف رحه كالأيتي نتوم دخوماتك كم انتهي عملاق زي فلت حزب خمي جيري نجزيابير كفرح تاي مالتي أب زداقم معراف كلته زداقم معراف كلته يا زداقم معراف كلته عسران حمشتن تايبل تنببلي أفتحت السماي نزنبرو كلهم هزبتات كابلوم جميرة مشبار كان فرحات كان كورد اللومي وريخا مسمعو أبكر ميخا ينقدقطو رعد دما يحزم يسوس قويتاي
ስለዚህ እግዚአብሔር ሓደ ተወሳኺ ኣብ ግብፂ ንፈርዖን ኩሉ ተኣምራት ክርእዮ ከሎ ንፈርዖን ምቕፃዕ ጥራሕ ኣይኮነን ነይሩ እቶም ኣብታ ከነኣን ዘለው መሬት ካብ ብዛዕቡ እንታይ ኾኑ ወርኡ ክሰምዑ ክሽበሩ እግዚአብሔር ክልተ ነገር ይዝገብር ነይሩ ኣማሌቅ ግን እዚ ኩሉ ወረ ሰሚዑ ከሎ እዚ ኩሉ ታሪኽ ከለዎ ንእግዚአብሔር ኣይፈርሐን ሕጂ ናብ ዘፍጥረት ናብ ዘጸአት 17 ንመለስ كمبوبي شعو أماليق مسيو مس إسرائيل أبرفديم تواجئه مسيد مان ياسو سبات حريلنا ما وصي كامس أماليق تواجأ أنا صباح بتر أملاخ أب إيدي حيزه أبرستي كربات دو كبليه بلو ياسو خا كم تمسيه زبولو جبره مس أماليق كا تواجئه مسيان آرونون هورون دما نابرستي كربات ديابو كنا خا مسيه يدوم مسل عليه إسرائيل يسعر نبره يدوم زور دما أمالك يسعر نبره أداو موسيقى ربربا مو أمني وسيدوم أبتحتيو أمبرو نسون أبلعليو تقمته أرونن هورونن كأ بزحادة بتخون بتي كوينوم أداو يدقفو نبرو أداو خا صحاي كسع التعرب صنعه إياسو دمان أمالك هزبون بسحلة سيف كأرددوهم እግዚአብሔር ድማን ሙሴ ነዝኽሪ አማልክ ካብ ትሕቲ ሰማይ ፈጺምካ ክትድምስሶ እሞ ክድምስሶ እሞ እዚ ንመዘከርታ ኣብ መጽሓፍ ጽሓፎ ንኢያሱን እዝኑ ኣስማዓዮ በሎ ሙሴ ከዓ መሰውኢ ሰሪሑ ስሙ ድማ እግዚአብሔር ሰንደቅ ዓላማ ኢሉ ጸውዐ ኢድ ናብ ዝፋን እግዚአብሔር ተላዒላ እሞ ወግ እግዚአብሔር ምስ አማልክ ካብ ወለደን ወለደ ድማ በለ ኢየሱስ ጎይታይ ሕጂ እዚ ውግእ እዚ ናይ አማሌቅ ውግእን ናይ እግዚአብሔርን ውግእን እዩ ኣብዚ ሕጂ ንሪኦ ታሪኽ ብሙሉእ ካብ ብሙሉኦም ኣህዛብ ኣብ ከነኣን ዝነበሩ ዝተፈለየ ፍርዲ ዝተፈርደ አማሌቅ ፍርዲ ናይ አማሌቅ ካብ ዝፋን ሓንሳብን ሓዋር እንታይ ኮይኑ ተንቀሳቒሱ እዚ ህዝቢ እዚ 1000 ዓመት ዝኣክል مس إسرائيلويان مس إجزابير تواجي not مس إسرائيلويان مس إجزابير تواجي حجب زحر نجار كن رد له أمالك نزدهم يزهر ميلنا حجي كابز حساب زنتاي نوسد أزي كريستيانات زود قصبسي ودي غير حكي زود قصب هيرمني مغنياتو مجمرتا طبسي فرحات እግዚአብሔር حاده اتندخا زلقح نعيا لقح اندحر ندخم تهرم كونكا نعاقم زي بلو كلاخل زي كل اندحر تتقع كونكا بأس خامس مني بس እግዚአብሔር زود قسم العالي زد اليوم مهرا ما يدليني يسوس قويتاي أما نقولنا زدخم سبات كهلوه اليوم هذه كريستيانات بزح جزء ندخاتات أوكي صقم يبلنا حاجة زدلي أوكي قلنا حنت زي تفوست نجار بزح جزء تري أنت مثلكم سبت دخي موسي أنت عم تسعي زد اليوم بقى خمس كبيت ورا حيسكا أخا نخيت تجبروا سبكو حسب مسدخامو خجلجل زدل نمتى مثلكم تنجيرو كايت محروني خا سلازي نزود قسم تاخن جبري جبانا كن حجزو قالوا الحين تسرح يبلنا أيكونن صلنا بأسنا مسيجي أبير كيكون يسوس قويتاي زود قسم ودي قوي بقى ودي قوي ولا حن تايت جبرو ودي قوي يسوس قويتاي كلا أي وج أبير مس أمالك زيك أدماي كلا أي وج أبير مس أمالك كن رينا
كلاي وقمس عمالك عمسافنت شدشته كاب حدا كساب كلته حجي ناي عمالق ريو كفو إلنا يلنا كفو منفس إلنا يلنا عمالق بمنتهي مساكاي تفلتني عمالق فيت مسي فلتني عمالق كما جيري مس كل جزء حيل أبزي بلومن أبز دخم كلون يزتك أبزي أنتي تبل بتعمل تجرمني دك إسرائيل دما أبكر مجزي أبير كفاء جبرو إجزي أبير كا شوعت عمت ناب إيد ميدان ويان حليفة هبا سيدان سي كم زجاج من بس كبابين الله اللي جزء كابي جزء أبير زود أنا الله معلتي الله نعايز صبه دك إسرائيل سي أبجزي مسافة ترينا لنا تاريخنا هي دك إسرائيل كاب إجزاء بير زعلولي كاب دك كاب إجزاء بير مس علوسي أمالك سلت غيروا مزي مس ميدانا ويانا مس دك رحوق مبراقن حبيرون تايكوينو تمر طور ديزبار فتيرو مزي مالتي رأي حج بزحم وردي لنا ندحر دارينا انتا يزبلو كم أنبطا بزحمسي كم أنبطا أنا أدمي حنت جزيري الله أنبطا زعلبو مريت ريهم الله ويقرب حمد راح يسترف nothing زي كأ شو حتى عمت ملوسي إسرائيلوان يزرقوا مزرقوا انتا يقوروا مس انسسو كل نبراتهم حيزهم ناوي مزو كل زرقوس انتا يهون حمد قبرو شو حتى عمت دك إسرائيل سي أمريتهم انتا يكونوا يزبلنا سدتني هذا تكونوا أبز حلف قدا قد انتا يكون سفر أجدون تاريخ ندحر أرينا تحبيوسي I don't know أب ناي وين مزمع سرناي يهرم دي أفلتني جن كم شبار كفرح استل على وين يسمعني حج أمالك كل جزء تكفأته بيناي دخام كاريز مز سقيلي مزني دخام كاريز مز هذا نجار جنري إخزابير نجدونا تسيوه إخزابير نجدونا تسيوه نجدون أتسيو كله تي ذهبوا تأمرات جلا إخزابير رينا يلنا كن حنت نجار نجدون زبولو نجار نيرة نتينا شوعت عمت زحرد مسواتي كابو بخاوسيد كاسي سوى الليلو جن انتايلو نتي تاوتات أوزلو مجمر تأفرس سيلو جدون كام تزبولو جيرو نتي تاوتات أفريسو بقتر خايف فرصوص بليتي أفريسو يبلنا جن أفريسو إخزابير حجي نحد عيه يخلق خير اللي زله نحد عيه يخلق خكا مجمر تاعت قدسي دليك نخيت سقوم عمالي كوينو وي تعوتات كوينو ما وش تخد حزوها نجرات كنزي نحما معلتس جنزبي سيف زقبر هكى نحما معلتس جنزبي هاسيف تقبر نحما معلتس زغنة مش هلا حما بهرس سيف يتقبرني خا وانا يتحرم معلتس يقبل عك سلازي مجمرتا جدون أكبابي إزولو كسرنيرو أكبابي إزولو مستصريخا نعمالي كهارمو مهانو كله تملكتات زولو ما نهات جزيه هو سدلنا نوع عيريني نتملكتات زولو هيبو يخيد جن حنت نجار إزوج إزي وج إزي أبيهري كم تعدم يزبلنا صباح أب إيدهم مسحب كوم بقلت صمنا متان كي تبلسي سلسة ميت سبت حريلو معناته حد الشع عمد ناي إخزابير ناي مالك ناي إخزابير وجيلنا ناي سبا يكون جدون كيدو بتوم سلسة ميتي
نعمالك ندق مبرا ميداناويان بملؤهم السعرهم رينا يا مالتي تسعيرهم مرجنا يطفون عمالك جنا يطفئنا الله كابرف ديم زهاد منيرو حجة عند جنا خبز جزيتات ريد مص بدحرزي مسافة تمس حلفة نجيدون مسعرهم نفس هالساي وج عمالك كان كيرينا عمالك جنا يطفئ سالساي وج عمالك أمون مس أبجزيه سامي إلن ساولني حجي كم زي next year قال خي مسلكم كندي عمت قوس يريد مز سلسته كلتا مئة عمت قال ملص أني حد مز حجي يا سميتو مسيميتو كل نجار حليفو بزعما مالي قد فلت سبيلن اجزي أبي هرجن حنسابن حوار مزجي بوي لك أبسال ساي جزيه قدامي سامي العصر تحمشتن رأي قدامي سامي العصر تحمشته اوكي كم بوبا ساميئيل نساول እግዚአብሔር لعل ህዝቡ ኣብ ልዕሊ ህዝቡ እስራኤል ንጉስ ክትከውን ቀብኣካ ላኣኸኒ ሕጂ ኸኣ ነቲ እግዚአብሔር ዝብለካ ቃል ስማዕ እግዚአብሔር ጎይታ ሰራዊት ደቂ እስራኤል ካብ ግብጽ ክወፁ ከለዉ ኣቦታቶም ኣብ መንገዲ ጸኒሖም ስለ ዝወግኦም ንኣማሊቅ ክቐጽዖም እየ ሕጂ ኸኣ ሕጂ ኺድ እሞ ንኣማሊቅ ተዋጋእዮም ዘለዎም ዘበለ ኩሉ ድማ ፈጺምካ ኣጥፋእዮ ሕጂ ብዚኣ ሓዙለይ ዘለዎም ዘበለ ኩሉ እንታይ ጠቕሊልካ ኣጥፋእዮም ሰበይቲ ካብ ቆልዓ ክሳብ ህፃን ካብ ብዕራይ ክሳብ ኣባጊዕ ካብ ገመል ክሳብ ኣድጊ ቅተል ይብል ኣሎ በሎ ሽዑ ሳኦል ነቶም ህዝቢ ኣኽቲቱ ናብቲ ውግእ ከም ዝኸደ ንርኢ ሕጂ ናብቲ ውግእ ኸይዱ ንኣማሊቅ ከም ዝሃረዎም ርኢና ግን ናይ ሳኦል ነገር እቲ ብሰብ ዝተመርፀ ናይ ሰብ ይሰርሕ ብእግዚአብሔር ዝተመርፀኻ ናይ እግዚአብሔር ይሰርሕ ሓንቲ እንታይ ገይሩሲ እንታይ ከም ዝገበረ እንዳፈለጠ ከሎስ አንታ ናይ እግዚአብሔር ሰብ ከም ዝበልካ ንኹሉ ፈጺመ ገለገለ ምስ በሎስ እንታይ እንዳሰምዕ ዘሎ ኺሎ ኣብ ማሲ ኣይረሓቐን ሻዓ ማለት እዩ እቶም ህዝብ እኮ እዮም መምኽኔታ ኣክንዲ ምንሳሕሲ መምኽኔታ ይደረድሩ ኣፍታ ቀዳመይቲ ምስ ፍልስጥማውያን ክዋጋእ ከሎ እንድሕር ዳሪኹሞ ሸውዓተ መዓልቲ ክመጽእ ጽናሕ ምስ በሎሲ ብፍርሕ ዝኣክልስ ባዕሊ መሰዊ ኣቕሪቡ ሳሙኤል ምስ መጸ እንታይ ዳ ትገብር ኣለኻ በቃ ምስ መጹ ፈሪሓ ከምዚ ገይረ እግዚአብሔር ንዕቕዎ ሕጂ ሳኦል እንታይ ዝገብር ኩሉ ግዜ ነቲ ዝገበሮ ጌጋስ ምንሳሕ ክንዲ ዝኣቱስ ኤክስኩዝ የቕርብ ምክንያቱ ሳኦል ነቶም ኣብቲ ከባቢ ዘሎ ህዝቢ ዝመስል በርከስቲ ጠለቡን ብኸመ ይመጽ ነዛ ከባቢና ዘሎ ህዝቢ ንኽንመስል ስንዓ ምክንያቱ ሰብ ይዝመስል እምበር ንኣምላኽ ይመስልኒ ካብ ሰብ ከማንቲ ዝበለጸ ሰብ በቲ ንሶም ዝርእይዎ እዩ እግዚአብሔር ኣዳሊሎ ሕጂ ሳኦል እዚ ኩሉ ምስ ገበረ እቲ ክዳን እቲ ንዕቑካ እግዚአብሔር ከምዚ ምስ በለካ ከምዚ ኢልካ ኣይፈጸምካን ሕጂ እግዚአብሔር መንግስቲ ካባ ወስዳ ይገለ ምስ በሎ እንታይ ኢልዎ በኣሲ ንስኻ ንርእስኻ ንእሽቶ ጌርካ ገሚትካ ከለኻስ ሓለቓ ነገደ እስራኤል ገይሩካ ወልሓንቲ ናብ ኣድጊ ዝወፈረ ሰብ እዩ ኣድጊ ክደሊ ዝኸደ እዩ ክነግስ ኢሉ ንሓሲብ ይፈልጥኒ እግዚአብሔር ግን ኣኽቢርዎ ናይ ቢንያም ነገድ እንድሕር ርኢና እቲ ዝነኣሰ እዩ ኣብ መሳፍንቲ ዘጋጠሞም ርኢና ኢና ዝነኣሰ ነገድ እዩ ንእሽቶ ነገድ ክንሱስ
ኣብ ናይ እስራኤል ነገር እንታይ ገይርዎ አንኪስዎ ሕጂ ኣብቲ ጽሑፍ ታሕቲ ምስ ወረድና عسرت خنبوبه شعو ساول ناي مسعب سلازي حدكا تزازي سلازي فصمكا نو بمنغاسي اتعس الله زبل قال اغزابيرنا بساميل مصايبل اسو كله زناغورو نرئي حج اتا تزاز سلازي فصما كابن انسساتات امصيو እንደገና ንጉስ ናይ አማሌቅ ዝነበረ ንጉስ አጋካ እንታይ ገይሮ ማሪኹ ይምጽዮ ምናልባት ንጉስ አይቀትልን ከሆነ خل ወይ ንምጅሃር ከሆነ خل ነቲ ቃል አምላክ ግን እንታይ ኮይኑ ተመሐላሊፍ ምክንያቱ ቅተል ተተባልካ ቀተሊ እዚ ውግ ዝናት ካይኮነ ናይ እግዚአብሔር ውግ ናይ ሰብ ውግ አይኮነ ናይ ሰብ ውግ ተኮይኑ ኃይሉ መስድከም ካያት ገድፎ ተኸሊያ እዚ ግን ናይ እግዚአብሔር ትእዛዝ እንታይ ልብዚ ንሳሙኤል ከምዚ ኢሉ መለሰሉ ንእግዚአብሔር ሲ ዘሐረረ መስዋዕትን مسوء حردن كم مئزاز قالوا جيرو يحقسي انه نو مئزاز كم مسواتي ناب قالوا صن مبال دما كاب سبحي دعاو ليبلص علوت كم هاتيات طنقولانيو هلخ كا كم مملاح طاوتيو نسخا قال እግዚአብሔር ናዓካ ንሱኻ ካብ መንግስትኻ ደርበየካ እዚ ሁሉ መስተዛረቦ ኣብ 27 እንታይብል ሳሙኤል ክኸይድ ገጹ ምስ መለሰ ሳኦል ጫፍ ክዳኑ ጸኒዑ ሓዘ እሞ ክዳኑ ሳሙኤል ተቀደደ ሳሙኤል ድማ እግዚአብሔር ሎሚ መንግስት እስራኤል ካባሃ ቀዲዱ ካባሃ ንዝሓይሽ ብጻይካ ሃባ እቲ ክብሪ እስራኤል ዝኾነ አምላኽ ከይጣዓሲ ሰባይ ኮነን ንሱ አይ ሕሱኒው ከምኡን አይጣዓሰን ይበለ ሳኦል ድማ بديله حجنا اب قدم عبيت حزبي اب قدم اسرائيل اخبرني እግዚአብሔር አምላክካ ክሰግድሲ ምሳይ ተመለስ በሎ ሽዑ ሳሙኤል ምሳኦል ተመልሰኻ ሳኦል ከአ ንእግዚአብሔር ሰገደሉ ሕጅብ ዚ አንታይ ንሪ ብጣዕም ዝገረመትኒ አንታ ወዲ ከአ አንተ በለስ ደሓን ሰባይ ስማዕ ወዲ ጋር ግን ሰባይ ስማዕ በጃኻ ካብ ሰብስ እንታይ ገበረኒ حلوني ሰብታይ ገበረካ እግዚአብሔር ተነዕቆካ بتعمل زغرمت ناي ساولسي كابسب كاب املاح وديقا يا خا اندابلو خلص بقى سترني سبا يسمع حسابكو እግዚአብሔር ገዲፉና ሆሎ ወላም ሻለው መንፈሱ ዘይ ስማዓና ሆሎሲ ሰብ ከይብለና እንታይ ንገብር መስለኩም አገግን ብል እንታይ ገብረልካ ይብዚ መንፈስ ደይት ገድፎ ደይት ጣዓስ ደይት ንስሳሕ ባይዘው ከም ዝኽብል ከለኹ አነት ቃል አምላክ ዝመሃረኒ مساهم كل لاي كمهار نعيم هيروني نعيك فوسن سلس دله بحسب كنا هنفوس سلس دله هي ززارو ودله just كم زي إن شاء الله أبزوج إخاس بتقال أملاك تنقر سلس اللكاي لكن እግዚአብሔር አምና አይው እግዚአብሔር ስደፋራት ሙኻን ጽቡ አይኮነን እግዚአብሔር ተገዲፍካ ሰብኑ ይኮዝ ገድፈካ ሞገስ ታይ ማለት ዲ እግዚአብሔር ኮ ሞገስ ክበካ ከሎ ባህል ከሎሲ እንታይ መስለኩም ከምዝ ሞገስ ባህል ዝወርድ ገለ ይኮነን ኣብ ልብ ሰብ ይዘንግሰካ ተስበረ ናይ ሳኦል ነገር ግን እወ ወዲቃ ይፈልጥ በቃ ታይሞ ግን ሕጂ ናይ ሰብ ይዝዓጠኒ ታይን ክብሉኒ አኽብረኒ ሰብ ከይሰምዕ ክደነኒ ስተረኒ ይዝብዘሎ ናይ ሳኦል ስግብግብሲ ንመንግስቱ ለኪሙስ እንደገና ንዳዊት ዝሆን መከራ ገዲፉ ንእስራኤል ዝሆን መከራ ገዲፉ ሳሙኤል مسؤوم سكده نابتي مسوي اوكي يلو مسكده انتي يلو مسلكم نتي نغوس اغاغ امصو ليلو حج حساب نبينا املاخسي سفك قتل قلمش تبل امصيوسي اتي نغوس انتي يبل موت قد حليفات الله يلوس انتي كونه تحقق سيزبل معناته زي ناي بوليتيكا سبدي قتلنسي نبي انت حغبرني ليو حسيبو ሳሙኤል ግን ከነንበባ ጽባውቲያ ሳሙኤል ድማና አጋግ ንጉስ አማለቅ
أمسو لي بله أجا كأ تحجسه ناب ساميل مزه مرت موت قدي حليفات الليا يلو دما بلبوت حسبه ساميل كأ سيف خا ننستي ولد زي بلن كم زجبرت كم خا عدي خا أمونجو أنستي ولد زي بالله تكون شعو خا نأجاج أبكر ميجزي أبيهر أب جلجال قرار صويبل حجي ناي أمالك كبدتي زرع النابسي نبيز أكلكم خبر كلاسي قط عنا يجزي أبيهرن ناي أمالك كبدت حاتياتن يرينا يسوع قويتاي سلازي أمالك أطفأ يوم تباهيلو زيت فوم من دجنا كاب ساول تاي كوينين هادي مومين تريفو مين نابرا بعي وقع أمالك نمسا وقع أمالك داويتن قدما يسامي الإسران شعاتن عسر تحده عسر سلسة زلون رمي جمرته انتاي تي كاب إسران شعاتن شومن تخباب خريئو انتاي زبل داويت كا ناكاش نقص ناي فلسطين مالتي انتاي مو غيري مغنياتو داويت ابصيغلاغ بوتا يسفر سلازنبره امونغو ناي فلسطين من ناي اسرائيل زلو بوتاتات يسفر سلازنبره مس فلسطيناوያን يتحጋገዝ ነይሩ ሳኦል ንግስነት ከለው ማለቲ ሕጂ ናውገ ወጽ ከለው እስከ ሕግዞም ይሉ ስለዚ ኸደ እቶም ህዝብ ግን እንታይ ይኮኑን ኣይኣመኑን ስለዚ ዳዊት ምሳና ዋጋ እንታይ ይኹን ኣይውፃ ይመለስ ንስኻሲ ናይ ኣምላኽ ሰብ እሙን ምዃንካሲ ይፈልጥ ይሉ ግን ህዝብ እንታይ ይኮን ኣይፈተወካን ኣይደለየካን ስለዚ ኪና ቦታኻ ተመለስ ኢሉ ሕጂ ሳኦል ምስ ከደ ዳዊት ምስ ክምለስ ከሎ ሕጂ ረይ እቶም 600 ሰባት ሓያላት ናይ ዳዊት ሲ መብዛሕቶም ካብ ነገደ ቢንያም እዮም ነይሮም ናይ ሳኦል ቤተሰብ እዮም ነይሮም ዝመረሮም ብዙሕ ምሻሎ ናው ሃዲሞም ዝኸዱ ሰባት እዮም ነይሮም ግን ሓያላት ዋጋት ነይሮም ሕዋትኻ ነይሮም እሱ ሕጂ ፂግላግ ኣማሊቅ ረዮ እቶም ሓያላት ሰቦት ምስ ወፈሩሲ ፂግላግ ቤና ምስ ቆልዓ ሰበይቲ ከም ዘላ ምስ ፈለጠስ እንደገና ንፂግላግ አንዲዱ ኩሉ ምርኮ ዘበለ ሒዝዎ ኸይዱ ዳዊት ካብ ወፍሪ ምስ ተመልሰ ምስቶም 600 ሰባት ምስ በለስ ንፂግላግ ምስ ራእስ ምእማኑ እንታይ ኮነ ከበዶ እቶም አናብስ ናይ ዳዊት እቶም አንበሳ እቶም ውግ ዝስዕሩ ዝነበሩሲ በአማሊቅ እንታይ ኮይኖም በቃ ተሸኒፎም ክሳብ ሓይሎም ዝደክምሲ ምብካይ ክሳብ ስኡስ ሓይሎም ደኸመ ይብለና በቃ ምክንያቱ ሰይጣን ሓንሳብ ብዘይ ተጸብኻይ ነገር ክመጻካ ከሎሲ ትገብሮ ጠፋእካምሽ ሓይልኻ ድኽም ይብል እንታይ ኢኻ ትውስን ካብዚ እንታይ ኢና ንውስን رأي واحد أنتم أنت هيلكم نير بسبب استمرت أنا يسوي السرح بأملاخ استمرت أجن لا أملاخ السرح داويد حدا استرد أنا جر نيرو وجا أملك أويان وجا جزء أبي هرمبر وجا داويد تايكونن سلا دكون سلا ولودون أتمومل أنزنور مرر سلا زبولمسي نداويد بداربا ابن قاتلوه دلي بلنا إجزابي داويد جن بإجزابي أملاخون تايكونه صنع مرر كبلك خلص تصنع ده حجي نقول سندي تواقع أيكو سقوم تخوص دخل كواي مفتحي جن بوليتيكا مفتحي كون ندلي منفسها مفتحي دلي داويت شو أنت رأينا شو داويت أتي مسؤوز نبره هزبي نمبكاي حيلي كساب زسن عاويلو بخيه كلتي أنا نستداويت
ድማ ተማራኻ ይብለና ነፍስ ወከፍ ብዛዕባ ኣዋልዱን ኣወዳትን መሪርዎ ስለ ዝነበረ ኩሉ እቲ ህዝቢ ንዳዊት ብዳርባ እምኒ ክቐትሎ ይደሊ ነበረ እሞ ኣዝዩ ተጨነቐ ኣዝዩ ጨነቆ ዳዊት ግና ብእግዚአብሔር ኣምላኹ ጸንዐ ዳዊት ድማ ንኻህን አብያተር ወድ አማኤል በጃኻ ኤፎድ አምጻለ ይበሎ አብያተር ከኣ ነቲ ኤፎድ ናብ ዳዊት አምጾ ዳዊት ድማ ነቶም ዝዘሞቱ ጭፍራስ ክስዕቦም ዶ ከርክቦም ዶ ኸይሉ እኽእሌ ኢሉ ንእግዚአብሔር ሓተተ ኢየሱስ ጎይታይ እትውግእና እግዚአብሔር እዩ ዝፋን መልሲ ሂቡ ብርግጽ ክትርክቦም ኢኻ ኣብ እግዚአብሔር ተስፋ ጌርካ ንእግዚአብሔር ተተጸቢኻ ብርግጽ ሰይጣን እንታይ ይገብርኒ ሓንቲ እኳ ይጉድልኒ ሕጂ ኣብ ታሕቲ እንተሪእና እንታይ ዝብል ሰይጣን ኣማሊቅ ካብቲ ዝማርኾስ ዋላ ሓንቲ እኳ ይጉድለን ዳዊት ዘሎ ሁሉ እንታይ ገበረ መለሶ ገና ከማን ናቶን ከማን ወሲዱ ምክንያቱ ኣማሊቅ ንኻልኦት ኣጉሂዩ ናይ ምሕጓስ ባህሪ ይደሎ ንዓኻ ኣብ ኪዩስ እሱ ይሕጓስ ከምኡ ዓይነት ባህሪ ዘሎ ይሕጎሱን ይሰትዩን ይበልዑን ነበሩ እዩ ዝብለና ዳዊት ከኣርኪቦም እቲ ግብፃዊ መንገዲ ዝረኸቦ ገለ ንርኢ ማለት እዩ ክተንብቦ ትኽእል ኢኹም እስታገብር ኢለ ሓንቲ ደስ ዝበለትን ነገር ኣላ ዳዊት ግና ኣሕዋቱ ኦኬ ካብ ኣወዳት ኮነ ካብ ኣዋልድ ሓደ እኳ ዝተረፈ የለን እንዳበለ ምስ መፀ ሽዑ ካብቶም ምስ ዳዊት ዝኸዱ ሰባት እቶም ኩፍኣት ማዕገርገርቲ ዘበሉ ሰባት እዚኣቶም ምሳና ስለ ዘይከዱ ካብዚ ዘምለስናዮ ምርኮ ኣይወሃቡን ኣይንህቦምን ኢና ነፍስ ወከፍ ኣንስቶም ደቆም ጥራይ ይሓዙሞ መገዶም ይኺዱ ኢየሱስ ጎይታይ ኣብ ማቴዎስ ወንጌል ስታይ ዝብል ኣሎ እቶም ኣቐዲሞም ዝመፁን እቶም ድሕሪ ቅድሚ ፍርቂ ሰዓት ዝመፁን ሲ ዋግኦም ሓደ ኢየሱስ ጎይታይ ምናልባት እቶም ብሕጂ ናብ ዝገዛ ሙቭ ዝገብሩ ናብ ቸርች ናብ ማሕበር እቶም ሓደሽቲ እውን ኣብ ኣምላኽ ቀዳማይ ዳሕራዋይ የለን ሲኒሪቲ ዝበሃል የለን ኢየሱስ ጎይታይ ኣብቲ መንፈስ ኣምላኽ ተማቒልካ ትበልዕ ስለዚ ቤት ኩሉናይ ኢየሱስ ጎይታይ እቶም ቀዳሞት ዝኾነ ነገር ኣይትድለዩ ኢየሱስ ጎይታይ ስለዚ እግዚአብሔር ይትምርኮ ሂብዎም እኮ በሓይሎም ምክንያቱ ኣብ ጊደውን ኢለ እግዚአብሔር ዝጸልአ ነገር እቲ ባዕሉ ዝገበሮ ስኻት ንየተሉ ይደሊኒ ስለዚ ትምርኮ ኩሉ ክትመልሶ ኢኻ ተባሂልስ እንደገና ከዓ እንታይ ኮይኖም ነቶም ኣሕዋቶም ምምቃል ኣምላኽ ዘይተሓዊሶ ዝኾነ ነገር ትገብር ኣይትኽእልኒ ኢየሱስ ጎይታይ ናይ ዳዊት ነገር ርኢና ኢና ኣብ እግዚአብሔር ዝተኣመነስ እንታይ ይኾን ይጸንዕ ናይ መወዳእታ ራብዓይ ዲና ኢልና ዘለና ሓሙሻይ ናይ መወዳእታን ናይ ኣማሊቅን ናይ እግዚአብሔርን ውግእ ክንርኢና ቀዳማይ ዜና መዋዕል 4 ካብ 41 ክሳብ 43 ይርጋሕ ዘለይ ባዝያ እዚ ማእስ መስለኩም ኣብ ከባቢ 630 ቢሲ ከባቢ ኣብ ግዜ ንጉስ ሕዝቅኤል ሕጂ ኣብዚኣ ቅድሚ ናብ ኣምኻና ሓንቲ ነገር ካብ ዳዊት ሲ 400 ሰባት ካብ ጽግላግ ዝሃደሙ ኣማሊቅ ነይሮም እዞም 400 ሰባት ብገመል ዝሃደሙ ይዝብለና ኣግማሎም ሒዞም ምስ ሃደሙ ሲ ናበይን ከይዶም ናብቲ ርስቲ ናይ ቦታቶም ንስዒር እዮም ከይዶም ቶታሊ ካብ ነጌቭ ካብ ተኸባቢ ጠፊኦም ንስዒር ከይዶም ኣብ ስዒር ተደቢቖም ን300 ዓመት ዝኾኑ ነብሩ ነይሮም ማሕበረሰብ ፈጢሮ ምስኡ ዝነበረ ህዝቢ ተዋሊዶም ሓደ ማሕበረሰብ ኮይኖም ግን ሰባት 300 ናይ 300 ዓመት ክዝክራ ይክእልኒ ሰብ ኣማል እግዚአብሔር ግን ናይ 300 ዓመት ዘይኮነስ ካልእ ድሕሪ ሓሳብ መዝጊብካ ተወድአ እግዚአብሔር ዘኪሮም ነዞም 400 ሰባት ምክንያቱ ሓንሳብና ሓዋሩን ውግኦም ምስ እግዚአብሔር ነይሩ
أنببليتي قدامي زينا موال قدامي زينا 4:41 زوم ببسموم التصحفو خا بزمن حزقياس ንጉስ ይሁዳ መጺኦም ናብ ድኳንቶም ሓደ ቀወድቅዎም ኣብ እንተ ረኽቡ መዓናውያን ድማ ክሳዕ ሎሚ ኣጽነትዎም ኣብ ኣን መጓሲኦም ዝኸውን መጓሰይ ነበረሞ ኣብ ክንዳኦም ተቐመጥዋ ገለ ኸባታቶም ድማ ካብ ደቂ ስምዖን 500 ሰባት ናብ ከረንሲ ዕርከዱ ሓላቆም ከዓ ደቂ ዮዕሺ ፈላጥያን ዓርያን ረፋዓያን ዑዝኤልን እዮም ነቶም ካብ ኣማሊቃውያን ዘምለጡ ትርፎፍያ ቀቲሎም ድማ ክሳዕሎሚ ኣብኣ ተቐሚጦም ኣለዉ ሕጂ እዞም 500 ዝኾኑ ደቂ ስምዖንሲ ዘኪሮም ኣይኮኑ መንፈስ ኣምላክ እንታይ ገይሮም ኣነቃቂሖም ዝተወደአና እግዚአብሔር ዘይተወደአና እግዚአብሔር ዕየሎ ነዝዕየ እዚዩ ናይ መወዳእታ ፍርዲ ክህቡ ንስዒር ከይዶም ኣብ ስዒር ነቶም ዝነበሩ ናይ ኣማሊቅ ተረፍ መረፍ ኣጽነትዎም ይዝብል ናይ መወዳእታ ፍርዲ እግዚአብሔር ካብ ዝፋን ወጽያ ንሓደ 1000 ዓመት ምስ ኣማሊቅ ዝገበሮ ውግእ ኣብዚኣ ተዛዚማ ኣብዚ ምድሪ ቅርሲ ናይ ኣማሊቅ ዝበሃል የለን ዘርኢ ናይ ኣማሊቅ የለን ምክንያቱ እግዚአብሔር ሓሳብን ሓዋሩን ካብ ገጽ ምድሪ እንታይ ኣገበረኩም እየ ከጥፋኣኩም እየ ኢሉ ከነኣናውያን ቅርሲ ኣለዎም ረሃብ ካቦም እያ ኣሞናውያን ኣብ ጆርዳን ኣማን ዝበሃል ብስሞም እዩ እቲ ከተማ ኤዶማውያን ስቲል ውሑዳት ዘርኢ ኣለዉ ኣብ ጆርዳን 98 እኳ ዓረብ እንትኾኑ ግን ዝተረፉ ዘርኢ ኣለዉ ግብፃውያን ክሳብ ሕጂ ቅርሶም ኣሎ ኩሎም ህዝብታት ዘርኢ ክህልዎም ይኽእል እዩ ቅርሲ ክህልዎም ይኽእል እዩ ኣማሊቅ ዝበሃል ግን ዘርኢ የሎ ቋንቋ የለ ምስ ዝኾነ ኣይተደባለቐን ምክንያቱ እታ ፍርዲ ካብ ዝፋን ወጽያ እታ ዝገበርዋ ጌጋ ከዓ ንእግዚአብሔር ዘይምፍራሕን ነቲ ርእሱ ክከላኸል ዘይክእል ሰብ እንታይ ምግባር መውቃዕን ኢየሱስ ጎይታይ ኣማሊቅ ብስጋ ጠፊዩ ብመንፈስ ግን ኣሎ ክብርን ኣምላኽ ይኹን እቲ ብመንፈስ ዘሎ ኣማሊቅ ሕጂ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ሰብ እንታይ እዩ ዝሰርሕ ዝንዝን ክብል ኣይደሊን ግን ተረዲእና ኣሎ ኣማሊቅ እንታይ ከም ዝገብር ብድኻም ሓዉ ይሕጓስ ድኻም ሓዉ ተጠቂሙ ድኻም ሓዉ ዝወደቀ ከይትስእ ይገብር ኩል ግዜ ድኻም ሰባት ዝጥቀም መንፈስ ኣድቫንቴጅ ዝጥቀም መንፈስ ናይ ኣማሊቅ መንፈስ እዩ ስለዚ ጠቕላላ ካብ ህይወትና እግዚአብሔር ነዚ ነገር እዚ ሓሳብን ሓዋርን ክንኣልዮ እንታይ ይገብር ይደሊ ኢየሱስ ጎይታይ ንሎሚ ብዚ ኣኽለና ወዲ ኣለኹ ክንጽሊና ኢየሱስ ጎይታይ ቃል ከንብቦዬ ነትናይ መእተው ቃል ከንብቦዬ ደጊሜ ብኡ ክንጽሊና ኢየሱስ ጎይታይ ድሕሪ 6 መዓልቲ ድማ ኢየሱስ ንጴጥሮስን ያዕቆብን ንዮሐንስ ሓውን ወሲዱ ንበይኖም ናብ ነዊሕ ከረና ደየቦም ኣብ ቅድሚኦም ድማ ትርኢቱ ተለወጠ ገጹ ከም ፀሓይ አብርሀ ክዳኑን ከም ብርሃን ጻዕደወ እነሆ ሙሴን ኤልያስን ምስኡ እና ተዘራረቡ ተራእይዎም ጴጥሮስ መሊሱ ንኢየሱስ በሎ ጎይታዬ ንሕና ኣብዚ ምንባር ጽቡቕ እዩ ትፈቱ እንተኾንካስ ኣብዚ 3 ዳስ ክንሰርሕ ሓደ ንኣኻ ሓደ ንሙሴ ሓደ ወኒ ኤልያስ ሃሌሉያ አቦ
وابوه أبزخ النبر في التوكاي أبز منفس زخ النبر እግዚአብሔር في التوكاي أبز حيل زي أبز قبعت زي أبز سلام زخ النبر እግዚአብሔር في التوكاي أبوه في التوكاي نسخاب زلخايو منبار سناين عنا منفس كاب زلوا منبار صبوقين عنا هاللويا هاللويا يسوع قويتايو